سلام البنات، نتمنى انكم تكونوا كامل بخير. في الفيديو تاع اليوم واللي حتكون فيديو ميك اب كما كنتو شفتوا في لو تيتر ولا كنتو شفتوا مام في لا مينياتور. حنديروا ان ماكياج لو فيزاج، يعني اون فا سكونسونطري بوكو بليس على الوجه ديالنا. حنديروا ان بوتان، منتجات نوعا ما رخيصه، يعني تكون في متناول الجميع ومتوفره ان بو بارتو. الحاجه الاولى حنبداو بها ولا ليتاب الاولى حنبداو بها هي الترطيب، ليدغاتاسيون. ولهذا الشيء انا حنستعمل هذه لا كريم تاع كاليدان. ماهيش تبان لهنا، ماشي نحط لكم اون فوتو هكا باش يبان لكم لو برودوي خير. نحكم شويه برك، نسخنها بين صبعتيا اوب ونحطها على الوجه ديالي اي لابليك بدي موفمون سيركولير. Alors واش عجبني في هاد لا كريم سي كالي هيدرات فريمون بيان. دايوغ جو لا كونساي بوكو لي بو سيش، يعني البنات اللي عندهم بشره جافه كيما تاعي راح ترطب لكم بزاف البشره ديالكم، والسعر ديالها جد معقول وتلقاوها ان بو بارت. فوالا بعد ما رطبنا مليح لابو ديالنا نخليوها 10 دقائق. هنا نحل القوس البنات كي ديروا اون كريم هيدراتونط ولا ان سيروم ولا نيمبورط كال حاجه ديروها على وجهكم لازم تسناو 10 دقائق من بعد باش تقدروا تماكيو. لازم نخليو لابو ديالنا تتشرب مليح هذاك البرودوي، من بعد تيك ساهل. سي لا ميم شوز بور ليكرون توتال. اذا استعملتو ايكرون توتال لازم تسناو 10 دقائق من بعد باش تبداو تماكيو. بعد ما جازو دوك 10 دقائق ولابو ديالنا تشربت مليح هذيك لا كريم اللي كنا درناها، نروحو دوكا نابليكيو اون باز باش نوجدوا البشره ديالنا للفون دو تان. دوكا ندوزو ليتاب تاع لو فون دو تان، وانا اخترت لو فون دو تان مودا اتش دي، لو اتش دي فول كوفر ماتيفيون فونديشن اند كونسيلر. دونك هذايا جو كونساي بوكو بلوس لي بو غراس. وشنو اللي نحبو باسكو يكوفر تري بيان. دايوغ يكوفر ميم لي سيرن. دايوغ هنا مكتوب فونديشن اند كونسيلر، دونك يفي لي دو. وانا جو كونساي برك لي بو سيش يتبعوا لي زيتاب اللي درتهم. سي تري امبورطون يرطبوا لابو ديالهم مع الاول. ديروا اون بون كريم هيدراتونط اللي ترطب لكم مليح البشره ديالكم، من بعد تيك ديروا لا باز، من بعد تيك تقدروا تستعملوا هكا بور ايفيتي هذوك لي زون اللي يبانوا هكا سيش ويتقشر. دوكا ندوزو لونتي سيرن، وانا حنستعمل لونتي سيرن تاع مودا نيميرو 3. فوالا دوكا on va passer les contours sticks. وهادوما سي لي برودوي كود كور. دايوغ سي لي تو بروميي برودوي لي جي روشو من عند لا مارك وعجبوني بزاف. جو بونس كو بعتوهم لي اكسبري باسكو جون افي بارلي على فلورمار واحد الوقت. كنت وريتهم لكم ميم سور يوتيوب على لي كونتور ستيك تاع فلورمار. وشنو لو سول بروبليم سي ما كانش لهنا في الجزائر. باغ كونطخ مودا راهم كاينين، تلقاوهم سوا في لي بوتيك مودا سوا في لي زوتر بوين دونت لي زوتر كوزميتيك ايتترا. الوغ عندنا كونتور ستيك دوبل زيرو اون تانت كلير، كونتور ستيك دوبل زيرو اللي هي سي اون تانت فونسي وي فوالا. وعندنا ان هايلايتر ستيك نيميرو 52. هذا سي ان هايلايتر نديروه فيغ لا فان ويلي تري سامبل تري سوفت. يعني هذا بوكو بلوس للبنات اللي يحبوا حاجه سامبل، يعني اضاءه. اللي تحب هايلايتر اون فليك سي با سا، اللي تحب ان تروك بور تو لي جور elle peut l'utiliser.
اي دايوغ البنات اللي ما يتبعونيش سور انستغرام نحط لكم لو كونت تاعي جوست لهنايا وسينو دخلوا في صندوق الوصف تلقاو كاريمون لو لين كليكي دوسو وتخرجوا ديريكتومون في لاباج ديالي انستغرام ابونيفو هكا باش تقدروا تشوفوا تبعوا لي ستوري ديالي جو بارطاج بلان دو تروك مون كوتيديان ما روتين مع لو بتي ماكياج سورتي بلان دو تروك. الوغ نعاودو نولوا للميك اب. حنبداو بلو كونتور ستيك نيميرو 0 اللي جاي هكذا كلير ونحطو هنايا ندير ان تريونغل. جو سي با سي فوز اريفي ا فوار مي الفون دو تان نشف سا فون دو تان ينشف رابيدمون على بها اللي كاتبين افي ماتيفيون. دونك البنات اللي عندكم لا بو سيش جانسيست نهضر ونعاود هيدراتي بيان فوتر بو من قبل. سي تري امبورطون ما تطولوش عليه بزاف باسكو انا طولت عليه بداو يخرجوا لي هذوك التشققات باسكو ما درتش لا بودر ليبر. الوغ دونك نبداو نديرو هنا دو تريونغل هكذايا من بعد اون تراس هنا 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 لو فرون تاعنا اي لو ني. ensuite نحكمو لو كونتور نيميرو 00 ونجي نرسم ان تري جوست تحت لي بوميت تاعي نفس الشيء لوط كوتي. فوالا هنايا في الجبهة تاعي هنا وهنا. ensuite نحكم ان بانسو يكون هكا بيزوتي ونجي ندير الكونتور تاعي فيه. نبدا جيستون قبل تحت عينيا نسيي كيفاش نخلط لو كونتور مع لانتيسان اللي كنا درناه من قبل نفس الشيء لوط كوتي. نحكم ان بانسو هكا ونمشي لو كونتور ستيك فونسي. الوغ نسيي توجور من التحت ونطلع للفوق من التحت نحط لا باس من التحت ونطلع للفوق. فوالا نعرف نحكم شويه انتيسان برك باينه راكم تشوفوا مي لو كونتور حبطته بزاف دونك نسيي كيفاش جو ليميت ان تو بتي بو بلانتيسان. فوالا نمشي غير بيدي بعد ما كملنا مع الفون دو تان تيسيرن يعني المنتجات ليكيد والكريميه تانيت ندوزو دوكا نثبتو المكياج ديالنا. باش نثبتوه بون بودر. هنا ما عنديش انا اون بودر ليبر عندي اون بودر كومباكت لي هايله اون بودر ترانسبارونت ترانسلوسيد كوم انا مالوغوزمون جا دوني كسرها لي تقدروا تقولوا بلي رجعها لي يعني بودر ليبر. الوغ نحكم شويه
ونبدا توجور نحط تحت عينيا وسي كيفاش نقرب هكا شويه لنيفي. فوالا نفس الشيء دو لوتر كوتي، يعني نحط بزاف تحت عينيا. اني ننسيستي تحت عينيا باش ما يخرجوليش هذوك التشققات تاع لانتي سيرم. دونك سي امبورطون دو بيان ماتيفيي دو بيان بودغي تحت عينينا. فوالا نكمل هكا مع نيفي ونجي حاطه. من بعد هيك نزيد تحت خدودي. من بعد هذيك لي بقى لي في البانزو ندوزو على كاع لو فيزاج ديالي. لحقنا ليتاب تاع لو برونزر وانا حنستعمل هاديه لا باليت برونزينغ باليت تاع مودا برو. عندكم تقدروا تستعملوها بور لو فيس اند بودي دونك لو فيزاج ديالكم و لو كور. وانا حنستعمل لا طونط اللي جايه كومبليتمون ا غوش. ندي شويه برك ما تاخذوش بزاف. لي برودوي مودا سون تري بيغمونتي. شوفوا هنا درت زوج طبطبات هكايا زوج طبطبات اي فوالا سكو سا دوني. دونك نفضوا شويه البانسو ديالكم قبل ما تستعملوه. وهنا نجي نعاود نتبع اكزاكتومون كيما واش كنا درنا من قبل. كيما درنا من قبل بلو كونتور فونسي نعاودو نديرو لا ميم شوز برونزر من التحت للفوق. فوالا بعد ما كملنا مع لو برونزر نروحو دوكا لو بلوش. وانا لو بلوش اللي راني رايحه نستعملو هو هذا. دايوغ تفاصلت له كاع الكتيبه تالمون جو لوتيليز طول طون. دونك سي سيت كولور سي لو نيميرو 21. جو سي با اذا كنتم تسمعوا مي في الحومه راهم دايرين واحد العرس. باش نقول لكم جو سون كو اليوم نشاح نرقدوا في الليل. الوغ جو ريبرون ان بو دو ماتيير ونحط الفوق على لو فرون تاعي ولا الجبهه ديالي. فوالا شويه من التحت. فوالا دركا لحقنا لافون ديرنيير ايتاب واللي هي لايلايتر. Donc voilà كملنا مع لو طون ديالنا. سي بون نوتر طون اي في. دوكا ندوزو لانسبري باش اون فيكس لو تو باش سا فاس با هكا بليزيور كوش. دونك نديرو هذا حيطفي لنا سورتو اذا درنا بزاف لا بودر تو لو فيكساتور حيطفي هذيك لا بودر وحيمد ان افي كومين بلوز او موان ناتوريل. انا نخلطو مليح و نرش على كامل لو فيزاج ديالي. راح ندير عينيا ندير مع بوش مي سورسيل ونعاود نولي لكم بور فوار لو ريزولتا فينال.